الو. يا طنط انت عامل ايه؟ اخبارك؟ تمام. بتسلم عليك. اجي اتغدى. عندكم اكل يعني؟ انت في الغردقه دلوقتي صح؟ يعني انا اجي لك من القاهره للغردقه عشان نتغدى. طب اقول لك ايه؟ والله اسمعي مني اسمعي مني بس. طب يلا دلوقتي يلا يلا. انتوا مجانين؟ يعني انتوا حاجه اتغدى ده ازاي؟ ده لما تيجي مثلا طنط بتاعتك انت تكلمك وتقول لك يا حبيبي عامل ايه، طب تعالى اتغدى معانا. يعني اجي لك ازاي من المحافظه؟ انا ماشي عايز اجي عايز اكل، بس اجي لك ازاي ازاي؟ يعني واكيد الرد الطبيعي معلش بقى يا طنط المره اللي جايه حاجه اتغدى، ما اكيد المره الجايه حاجه اتغدى، ولا انتوا ما عندكمش اكل يعني ولا ايه بالظبط يعني؟ ف يعني انت مثلا دلوقتي بتكلم واحد صاحبك او صاحبتك او اي حاجه، تيجي تقول لك ايه طب تعالى بقى اتغدى معايا عشان دلوقتي بتغدى. هي طب هجيلك ازاي؟ ماشي هجيلك حاضر. اجيلك ازاي؟ انط من الشاشه يعني؟ طب اعمل ايه يعني؟ دلوقتي لو رحت امريكا والدول الاوروبيه، تيجي مثلا بنت بتكلم صاحبها جاك بتقول له طب تعالى اتغدى معايا، وهو في محافظه وهي في محافظه، طب هيجي لها ازاي؟ يعني ايه له الكلمه اذا هيجي لها ازاي؟ طب انا عايز اجي بس ازاي ازاي؟ على ابوك ولا اتكلم.